فنبداو على بركه الله. عندي هنايا ساشي ديال الفاني كيف كتشوفوا. عندي واحد البيضه والزبده، اي نوعيه ديال الزبده عندكم، ونص كاس ديال الزيت، وكاس ديال السكر، اما السكر سنيده، اما الا كان الاخر ممكن من الاحسن ديروا سكر كلاصي. وكنحتاجوا للطحين اي نوعيه عندكم ديال الطحين. ما بغيتش نكبو هنايا حيت غادي نحتاج كميه كثيره، كل مره غادي نبقى نهز، داكشي علاش حطيت سميتو هنايا. دابا غادي نحتاج للزبده. ملي ساليتها دابا غادي نخلي عليها تطرب هذا، وغادي ندوز غادي ندير واحد الرشه ديال المليحه، غير رشيشه صغيره ديال الملح، يعني ما غاديش نكثر بزاف، غير قبيصه ديال المليحه. بسم الله باش تجينا نسمه. صافي دابا غادي نخلي كيف قلت لكم هذا الطراب هذا، وغادي ندوز نبدا ندير الطحين. بسم الله ندير الطحين ونحرك. فالطحين ما يحتاجش كاع نغربلو حيت من النوعيه اللي يعني مزيانه ديال الدقيق الحلويات. كيف كتشوفوا كاع ما غربلتو حيت بان ليا نقي مولفه الطحين كنغربلو، لكن هذا بان ليا نقي ما غاديش نغربلو، ما في يعني حتى شي حاجه. فها هي العجين ديالنا وجدات. فكيف كتشوفوا هي العجين ديالنا وجدات. دابا غادي نقسمها على 4 بحال هكا. دابا غادي نكورو بحال هكا ونحط. كيف كتشوفوا معايا انا درت هنايا في اللاطه. وبقيت كنعاود عليهم الصراحه، بقيت كل مره كنعاود على شي وحده وكنقص عليها باش ما يجيونيش غلاطين بزاف. ها نتوما السمك اللي كيجيو عليه بحال هكا، كتجي غليظه وما كتجيش رقيقه في نفس الوقت. صافي دابا ساليت غادي ندخلهم للفران، غادي نقص الفرن وغادي ندخلهم باش يطيبوا، وملي يطيبوا نرجع لكم. فكيف كتشوفوا معايا البنات انا خديت هذا الشكلاط هذا الكبير كالا. غادي نديرو المهم نشوف على القياس اللي غادي يكفيني. دابا غادي ناخذ هذا الكاسرون ديالي، غادي نبقى يعني نحط فيها هذا الشكلاط هذا. انا غادي نشوف المهم ندوب شي حاجه، ما ندوبلوش كامل. هذا القياس ونقول لكم شنو. دابا واحد هي الطبقه الاولى كيف كتشوفوا. انا نزيد الطبقه الثانيه. ها نتوما الثاني فيه طبقات، 1 2 3 4 وقيله فيه 5 ديال الطبقات. دابا انا غادي ندير 1.5 ونشوف. كانت كفاتني هي هذيك. ها نتوما وحده بحال هذه درتها وزدت عليها النص ديال هذا. هما دابا غادي نقطعهم بحال هكا. صافي بيد وحده. ها نتوما وغادي نضيف لهم 2 معالق كبار ديال الزيت هكا. صافي بلاتي غنضيف غير معلقه ونقص البوطه نديرو فوق البوطه، نضيف غير معلقه الزيت حيت كنتو درت كميه كثيره غادي نضيف 2 معالق ديال الزيت، ولكن دابا نضيف غير معلقه وحده.
فكيف كتشوفوا معايا انا وضعت الزيت، ودابا راني درتو فوق البوطه. دابا غادي نقص البوطه، غادي نقصلها بزاف، نقصلها ونبدا نحرك. هانتوما كتشوفوا هذا كيدوب. كيف كتشوفوا معايا ديك الكميه اللي قلت لكم ما درتش الاخر كامل، كتعطيني هذا الشيء هذا. انا غندير قدامكم وغادي تشوفوا كانت كفاتني هي هذيك على حساب هذا القوام اللي عندي ديال الحلوه. ها هي الحلوه ديالي كيفاش كتجي البنات، كتجي زوينه. المهم كيف كتشوفوا حاولت ما امكن نجيبها في نفس الابار، تديوش على صبعاني عامرين بالشكلاط. حاولت ما امكن نجيبها هي هذيك، ولكن هذا هو المهم. ما حمرتهاش بزاف، خليتها بحال هكا كتعطيني بحال هاد الكميه. ولي عندي كاوكاو طايب، يعني ماشي خضر، كاوكاو اللي كناكلوه هكا. شديتو قشرتو وهرمشتو كيجي على هذا الشكل. دابا غادي نحاول نضيف شويه في هذا الشكلاط هذا. هانتوما نضيف على قياس، نشوف داكشي اللي غادي يكفيني باش ما نكثرش وما يجيش عاوتاني قليل. هانتوما انا خديت هنايا ربعه ديال الكاوكاو. نتوما وشوفوا شنو غيكفيكم على حساب القوام اللي بغيتو ديال الحلوه ديالكم. ما غاديش نديرو كامل صافي بركه، باش حتى الا كان خاصني نزيد شي حاجه ديال الشكلاط نلقى كاوكاو. دابا بسم الله نبداو على بركه الله. كناخذوا الكاطو على هذا الشكل. غادي نحاول ناخذ بزاف، شي 4 اولا 5 على الاقل. ناخذ 5 نغطسهم. بسم الله بسم الله بسم الله. كيف كتشوفوا نغطسهم كاملين ونبدا ناخذ. ها هي الاولى. شوفوا البنات كيفاش كتجي رائعه، مع فيها داك كاوكاو جاي بحال داك تويكس. شتو كي دايره صراحه في الواقع حسن، ماشي بحال التصوير. ما كيعطيش حقه التصوير، ما تيعطيش ديك الحاجه الحق ديالها في هذا. شوفوا شحال غزاله. شوفوا على المنظر كي داير. تقولوا هاد الحلوه غاليه ودايره الثمن، وهي غير رخيصه يعني بمقادير هذا، يعني ما غاليينش بزاف. يمكن لكم تسمعوا شي حاجه اللي رائعه رائعه رائعه. شو غير المنظر صافي غادي تشوفيها، صافي غادي تشبعي بلا ما تاكلي. غير في المنظر كيشهيك. عساك في المذاق ما عرفت كي غيجيكم. راه شي حاجه زوينه، انا ذقتها صراحه غزاله. صدقات غير تبعوا المقادير 100%. وإلا كانت العجينه ما كتجمعش لكم فاش تبغيو تكوروا، ضيفوا الطحين. فهمتوا؟ ضيفوا الطحين كيف ما درت، فصافي كتجمع ليا، ما بقاتش كتطلق ليا من هذا. حاولوا الشكلاط هكا تنقصوه، ما تبقاوش تهزوا بزاف ديال الشكلاط غير غادي تضيعوه. واو لذيذه وكتشهي وزوينه، سواء في المنظر سواء في كلشي. كيف قلت لكم داكشي علاش خليت شويه د كاوكاو، كنظن ما غاديش تكفيني. فكنستمروا هكا تنساليو. دابا بلا ما نطول عليكم تنساليو نوريكم الشكل النهائي. فكيف كتشوفوا معايا البنات الحلوه ديالنا هي وجدات، كتجي على هذا الشكل هذا. والله الا غير جربوها راه كتجي لذيذه. دابا كرمات ليا في البلاستيكه حيت درتها في الثلاجه. هانتوما رائعه. شوف كيفاش كتجي غزاله. دابا غير بغات حيت حيدتها من الفريغو
وحطيتها كتبغي تذوب. هانتوما شوفي كيفاش كتجي. بلاتي سميتو نحل لكم شي وحده من الداخل باش تشوفوا كيف كتجي من الداخل. شوفوا من الداخل كي كتجي. شفتوها البنات؟ والله الا عرفتي حتى في المذاق كتجي غزاله. صافي يمكن لكم ديروها في شي باطا ولا في اي حاجه وتضيفوها في الفريغو. عفوا، وديروها في الثلاجه مره بقاو تهزوا منها الكميه اللي بغيتو باش ما تذوبش ليكم. ضروري خصها تكون في الثلاجه باش ما يذوبش ليكم الشكلاط كيف كتعرفوا دابا السخونيه. وشكرا لكم على المشاهده، وشكرا لكم على الدعم ديالكم ليا. وكنتمنى الصراحه انا بغيت شاركت معكم هذه الوصفه هذه ديال الحلوى حيت زوينه وبغيتكم تجربوها. والله العظيم غير جربوها وغادي تشكروني عليها ان شاء الله، ما غاديش تندموا. وكذلك كنشكر حتى مولات الوصفه يعني اللي دارت هاد الاخر راه صراحه زوينه، حيت ماشي انا مولات الوصفه دي. وشكرا لكم، تهلاو لي في راسكم وبسلامه عليكم الى فيديو جاي ان شاء الله.